أنفق يا ابن آدم ينفق عليك. أختي، من أخلاق المسلم التي اكتسبها من تعاليم دينه ومحاسن إسلامه الإيثار على النفس وحب الغير، فقد يجوع ليشبع غيره ويعطش ليروى سواه، بل قد يموت في سبيل حياة الآخرين، وما ذلك ببديع ولا غريب على مسلم تشبعت روحه بمعاني الكمال وانطبعت نفسه بطابع الخير وحب الفضيلة والجميل. تلك هي صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة. نعم أختي، المسلم الحق، المسلم المؤمن هو اللي تيسخاب مع الله سبحانه وتعالى، ينفق مما رزقه الله، فتيبرهن على حب لله وعلى شوق للقاء الله بالسخاء وبالإنفاق في سبيل الله. فما يقدرش يشوف واحد آخر جايع قدامه هو شبعان وعطى الله سبحانه وتعالى بسطة في المال، ما يقدرش يشوف واحد عريان وهو لابس ومكسي وما خصو حتى شي خير، فتيتحرك فيه العاطفة ولا بد ما يعطي مما رزقه الله، وتتصيبو كنت يلقى ما عرفتش شنو ينفق في سبيل الله. هذا وأختي خصنا نكون بحال هكا إن شاء الله، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وقال ربي عز وجل: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. واختي تيمدحهم الله سبحانه وتعالى وتيقول لك يؤثرون على أنفسهم، تيسبقوا وحدين اخرين على أنفسهم، واخا بهم خصاصة، واخا كاع واقفين على المسألة ديال المال مثلا، ولا واقفين على ذاك الطعام، ولا واقفين تيسبقوا وحدين اخرين وتيعطيو لهم. فما أحوجنا لهذه المرتبة ديال الإيثار على النفس، ونكونوا حتى حنا يا أخواتي في الله تنجتهدوا وتنحاربوا الشيطان والهوى والنفس، وكنفقوا مما رزقنا الله، واخا مخصوصة واخا خصك عطي ربي تيردوا لك، وغادي نشوفوا إن شاء الله كيفاش يعطي أضعاف كثيرة. ومن يوق شح نفسه يقول ربي عز وجل فأولئك هم المفلحون. فاللهم اجعلنا منهم يا كريم. إن كل أخلاق المسلم الفاضلة وكل خصاله الحميدة الجميلة إنما هي مستقاة من ينابيع الحكمة المحمدية أو مستوحاة من فيوضات الرحمة الإلهية. وقد اعتنى القرآن كثيرا بموضوع الصدقات والنفقات في سبيل الله. أختي، هذا الخلق ديال الإنفاق في سبيل الله والإيثار على النفس، فمن غادي يتعلموا الإنسان؟ نتعلموه من القرآن اللي تيحثنا كثير وكثير كثير من الصور، تكاد صورة يعني لا تخلو من الحث على الإنفاق في سبيل الله. كذلك النبي عليه الصلاة والسلام، إلا بغينا نتبعوا الأخلاق ديالو ونشبهوا به ونكونوا بحاله، كان سخي وكان جواد كثير، وكان تيعطي بزاف مما رزقه الله، وتيحثنا كذلك كثير على الصدقة. وكانوا صحابه تيعطيو عطاء من لا يخشى الفقر، عطاء من لا يخشى من ذي العرش إقلالا. فقال ربي عز وجل: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. نعم أختي، تقول لك ربي شكون اللي يعطيه؟ شكون اللي يعطي الله سبحانه وتعالى؟ تصوري هو الغني، هو الغني عنا ونحن الفقراء إليه، ومع ذلك باغي لنا الخير حيت هادشي فيه خير كثير. فتيقول لك من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا؟ شكون اللي يعطي الله؟ شكون اللي يسلف الله سبحانه وتعالى؟ غادي يردوا له أضعاف كثيرة. تصوري ماشي ضعف واحد، ماشي جوج، ماشي ثلاثة، بل يردوا لك أضعاف كثيرة، يخلف لك بزاف في الحياة الدنيا، ويجعل لك الآخر ذخر عنده إن شاء الله. تمشي للآخرة وتلقاي واحد الميزان ثقيل باش بفضل الله عطيتي شوية، ولكن هو قبضه سبحانه وتقبله منك برحمته ورباه لك تما وضعفوا لك وخلى لك واحد الخير، حيت تمشي تلقاي واحد الذخر عجيب جدا. يقبض ويبسط وإليه ترجعون. غادي نرجعوا يا الأخوات، وكل واحد فينا غادي يشوف العمل اللي قام به الثمرة ديالو تماك غادي تهني به وتفرحي وتقولي الحمد لله اللي وفقني، كون يسحبني هذا الخير كله عطاه لي في داك شويه اللي عطيت، كون عطيت اكثر واكثر. نعم اخواتي. وقال كذلك: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. نعم أختي، تقول لك يا أيها الذين آمنوا، يا من أمنت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد عليه الصلاة والسلام نبيا ورسولا، يلي آمنتم وفين هو الإيمان خصو يتحرك فيكم. أنفقوا مما رزقناكم، عطي من داكشي اللي رزقتك، عطي من داكشي داك الخير اللي عطيتك من قبل أن يأتي يوم، قبل ما يجي يوم القيامة يا الأخوات. هذا اللي تعني الله سبحانه وتعالى، من قبل أن يأتي يوم، شنو في ذاك النهار؟ لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. ما عندك لا ما تقدمي ولا ما تعطي، تبغي تفدي راسك ما عندك باش تفديه، تقولي مصاب كون جبت ذاك المال كله اللي كان عندي ونعطيه دابا في سبيل الله، وهير نفدي به نفسي، وهي ما نتعذبش في القبر، وهير ما نتعذبش في هاد عرصات يوم القيامة، وهير يعطوني الكتاب ديالي باليمين ديالي، وهير ندوز على الصراط بلا محاين. تبغي ولكن ما عندك لا طاقة ولا قدرة. مشى الوقت فين كان يمكن
يمكن لك تعطي. مشى الزمان اللي كان الله سبحانه وتعالى يتقبل منك القليل ويخلفوا لك في الدنيا ويخليه لك دخر في الآخرة. ضيعتي الفرص. من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة. الخلة أختي هي المودة والصداقة. تقلبي على الأصدقاء وتقلبي على أحبابك وتقلبي على وتقولي شكون اللي يفديني، شكون اللي يعطيني، شكون اللي يعطيني حسنة من الحسنات ديالو، شكون اللي يتقلي الميزان ديالي. ما كاينش اللي ينفعك أبدا، ما كاينش اللي ينفعك إلا عملتي بشي أعمال الخير هنا في الدنيا ونفقتي في سبيل الله. لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. كذلك ما كاينش اللي يشفع فيك ولا يرغب عليك ولا يقول أنا نتحمل من عليها من دوك الأوزار ديالها، أنا نهز عليها من دوك الذنوب ديالها، أنا هالحسنات ديالي نقسمهم معها. واخا يبغي ما يستطعش لا الشفاعة إلا لمن أذن له الرحمن سبحانه وتعالى. والكافرون هم الظالمون. كافرون هم اللي ظلموا نفوسهم وظلموا الناس، هم اللي بقاو إشحاح وكاشين على داكشي اللي عطاهم الله سبحانه وتعالى وما تنفقوش الفرنك منه. نعم أختي. وسيقول كذلك ربي عز وجل وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. نعم أختي، ربي تيحثنا بزاف على الصدقة وتيقولنا أنفقوا مما رزقناكم. واختي الله سبحانه المال ماله والخير خيره والجود جوده والكرم كرمه، تيعطيك وتيقول لك أعطيه ونعاود نخلفه لك. تصوري سبحانه وتعالى. كون بغى ربي عز وجل كون جعلنا كلنا أغنياء، كون رحنا كلنا مساويين، على هو خزائنه قليلة. كون بغى كون ما كاينش الفقير، ما يدورش الفقير، ما يدورش الجائع، ما يدورش العطشان، ما يدورش العريان نهائيا. كون رحنا كلنا في واحد الخير تنتقلبوا فيه. ولكن هذه حكمته في الأرض، تيتفرج فينا، تيتفرج في الغني، تيشوفك يا اللي عطاك بسطة في المال، يا اللي تتاكل وتشبع ويشيط عليك، يا اللي تتلبس ويشيط عليك، يا اللي الدار واسعة وعريضة. ما تشوفش خوك المسلم فين هو الإيمان. هذا اختبار، هذا ابتلاء. تيعطيك المال وتيختبرك فيه وتيشوف منين كسبتيه وفين غادي تنفقوا وتيجازيك. إلا نفقتي تيجازيك عليه سبحانه وتعالى. إذا تيقولنا وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. قبل ما يجي الموت، قبل ما يجي ملك الموت يطلع لك ويجي يدي روحك وتبديك ساعه اش غادي تقول؟ ربي لولا اخرتني الى اجل قريب. مصاب يا ربي كون اخرتيني شي شويه، مصاب كون عطيتيني شويه الاجل، مصاب كون زدتي لي شويه في العمر ديالي. لاش؟ فاصدق. ديك الساعه ما كتقول لا نعيش ولا نشوف ولا نتمتع ولا ناكل ولا نسهر ولا هذا. شنو غرضك؟ لاش تقول له زيد لي في الاجل مصاب كون اخرتيني شي شويه؟ فاصدق. ديك الساعه كتشوف بانه هذاك هو الحق وبانه ما غادي ينفع الناس الا ما قدموه في حياتهم وهم اصحاء. نعم أختي، وهم اللي يخشون الفقر. وتعطي الإنسان وتقول نقدر نصبح ولكن نعطي في سبيل الله، ربي ما يتخلاش عليا وما يخلينيش. فإذا ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب قلنا فأصدق وأكون من الصالحين. تقول لكم أخرتني نصدق بزاف ونكون من الصالحين وندير الأعمال الخير، ولكن شنو الجواب؟ ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. ما يأخركش، ما يمكنش. صافي هو لا يبدل القول لديه سبحانه وتعالى. الأجل ديالك مكتوب عليك من نهار فين تكون نطفة مثلا في واحد الوقت في الرحم ديال الوالدة ديالك تيجي الملك اللي تكتب لك الأجل، فما تأخرش الأجل سبحانه وتعالى. فإلا غادي ديري شي خير يا أمة الله، إلا غادي تنفقي فما حد الروح باقا طالعة هابطة وما حد عندك الأمل في الحياة وما حد عندك الحمد لله. أما إلا مشى حتى فات الفوت ما بقالش الله سبحانه وتعالى ما يزيد لك في العمر باش تنوضي عاد انت ديري صالحا ولا تصدقي. فما تفوتيش الفرص. لن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون سبحانه. نعم أختي، ربي من عليائه مطالع علينا وتيشوف فينا وتيتفرج فينا. حشومة نستحيو من الله أننا ما خصنا خير هكاك وتنشوفوا حين خوتنا وضعاف ومساكن وما تنتحركش فينا نهائيا الإيمان. فاش من إيمان هذا اللي ما يحركش فيك العاطفة وتحطفي على وحدين آخرين؟ اش قضيتي به؟ تيقول كذلك أختي ربي عز وجل حتى إذا جاء أحدهم الموت قال ربي ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. نعم أختي كذلك تقول لك حتى إذا جاء أحدهم الموت. تبقى الإنسان ملهي هنا في الحياة الدنيا وغافل وناسي وشحيح حتى إذا جاء أحدهم الموت. حتى تجي الموت تيقول ربي ارجعون، ردني يا ربي. لاش؟ لعلي أعمل صالحا فيما تركت. داكشي اللي خليت من مورايا وغادي ياخذوه الورثه، وداكشي اللي الخير اللي كنت نعيش فيه وتنتقلب فيه وخليته ما غادي ندي منه حتى فرانك دابا. ردني داكشي اللي خليت من مورايا نعطيه ونصدق به ونفرقه وما نخلي حتى شي حاجه من مورايا. ولكن شنو نجاوب كذلك؟ لا ما كاينش. انها كلمه هو قائلها فقط تيتمنى وتيقول ولكن من ورائهم برزخ الى يوم يبعثون. دخل في الحياه البرزخيه
دخل في الحياة يعني في القبر حتى يجي يوم يبعثون، حتى يجي يوم القيامة، ديك الحياة البرزخية صافي دخلتي لها، ما بقى لك حتى شي حاجة ما بينك وبين الناس اللي عايشين. تبغي دابا تعطي، تبغي ترجع، ما كاين لا رجوع ولا معطى ولا نفقة ولا حتى شي حاجة. تقاضى الأجل ديالك وتطوات الصحيفة ديالك وتبقى دابا في الحياة البرزخية حتى يوم يبعثون. نعم أخواتي، إذا كل شيء في القرآن، كل شيء واضح، كل شيء وراه لنا الله سبحانه وتعالى. اللي بغى يبقى غافل ويبقى جاهل. كذلك أختي يقول ربي عز وجل: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. نعم أختي، سيعطينا المثال هنا، تيقول لك اللي تنفقوا أموالهم في سبيل الله، تتعطيه في سبيل الله، يعني مآمنة بأنه الله سبحانه وتعالى غادي يعاود يخلفوا لك في الحياة الدنيا، وغادي يخليه لك دخر تما حيت تلقاي غادي يعطيك به غرف وجنان وقصور. نعم، شنو المثل ديالهم؟ كمثل حبة، تصوري حبة توضعت في الأرض، وهذه الحبة نتجات منها 7 ديال السنبلات، 7 سنبلات خرجوا من حبة واحدة، وفي كل سنبلة 700 حبة كتنبت عاوتاني في كل سنبلة. والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. وغادي نبسطوا حنا المسألة أخواتي باش نفهموها. مثلا عطاتي درهم، الله سبحانه وتعالى كيردوا لك ب 700 درهم، 20 ريال ب 14,000 ريال. سبحانه، ربي سبحانه وتعالى غني وغني جدا ويضاعف لمن يشاء. وهذا المثال ديال 700 هو فقط أختي غير باش يقولنا بأنه راه ترجع لك أضعاف كثيرة. أما 700 في علم الله، علم الله شنو هي يا الأخوات؟ تيقولنا حنا تنحسبوا بحسابنا وتنقولوا درهم ب 700 درهم يعني 20 ريال ب 14,000 ريال، ولكن الخير ديال الله واسع وكثير وخزائنه ما تتنفذش، وغادي يعطيك الخير اللي تبقاي تماك غير يحل فمك وكتقولي سبحان الله، هذا الخير كله، هذا الجزاء كله، يا ربي داك شويه شوف شنو باش ضعفتيه لي. نعم أختي، إذا قلنا فقط باش يقرب لنا الأمثلة واش نفهموا شي شويه، أما هو سبحانه وتعالى يضاعف لمن يشاء أضعاف كثيرة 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 جدا. فما تفرحيش حتى تقولي لا عطيت درهم مثلا غادي يرجع لي ب 700 درهم. صوري اختي كيفاش انك ما تتحركيش وتبقاي ناعسه هنايا وشحيحه، ما يمكنش. سيقول كذلك ربي عز وجل: قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. نعم أختي كذلك. في نفس الوقت يقول لك شوفي، اللهم تقولي كلمة طيبة، قول معروف ومغفرة، وتسامحي في سبيل الله مثلا، وتقدمي الغيظ ديالك وتمر منك واحد الفترة فين تكوني فيها حليمة، وحسن من صدقة يتبعها آذى. هو تيحثنا على الصدقة بشرط ما يكون فيها لا رياء ولا سمعة ولا آذى ولا من. أما إلا غادي تصدقي وتبقاي تتمني بناقص، كلمة طيبة، قول معروف، حسن من الصدقة اللي غادي يتبعها الآذى. نعم أختي. ولا مغفرة تسامحي، حسن ما تبقاي تتمني وتتآذي الناس بديك الصدقة اللي عطيتي. قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حميد. أختي، الله غني عنا، غني عن صدقاتنا، غني عن عباداتنا، ولكن هو قلنا الحياة كلها اختبار، امتحان، تيتفرج فيك وكيشوف، فإلا تحركتي وخدمتي راه يعني لنفسك تتخبعيه لنفسك، أما هو غني ما غتعطيه شيء، وإلا بقيتي بخيلة فما تتلومي إلا نفسك. وغني كذلك غني حليم، حليم سبحانه، تيسمح لنا وتيغفر لنا بزاف، أما رحنا يا أختي تنخطئوا بزاف حقه سبحانه. يقول كذلك ربي عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. نعم أختي، تعطينا كذلك مثال وتقولنا: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. عندك تعطي دابا وتبداي داكشي كله اللي درتي تتحبطيه، تمشي لك الثواب ديالو نهائيا باش بالمن وبالأذى. غادي نعطيو أمثلة أخواتي كذلك باش نبسطوا المسألة. مثلا الأخت كتعطي واحد ثياب، جلابة مثلا ولا صباط ولا أي حاجة عطاتها من الثياب ديالها ولا من المتاع ديالها ولا من الأثاث ديال البيت ولا هذا، وتتبدا تتمن بها، تقول تتهضر عليها مع واحدين اخرين تقول لهم شتي لا هي ولا وليداتها ولا مكسيه غير بحوايجي وحوايج ولدي، داكشي اللي تلقاي في دارها كله من عندي انايا ما تنخليها حتى من شي حاجه، كنقيل تنعطيها كل شيء، عايشين غير منا حنايا. يا اختي الرزق رزق الله، هو اللي يوفقك باش عطيتي، فلا تمني شيء به ولا تاديها مثلا. ولا مثلا كاين اللي كتطلب مقابل تتعطي وتتقول لها وهاكي هاد الحويجات هاكي لبسيهم للدراري وسخنيهم بهم، وعندك راه نهار الحد راني غادي نخمل الدار، خصك تجي، راه حنا غادي نخملوه ونصبنوا البطاطا ونهبط الريدويات. ايوا اش قضيتي يا اختي؟ تتعطي وتتقلبي على المقابل، خلي الاجر عند الله سبحانه وتعالى. كذلك اللي عطيتي ما تمنيش، من الصبر ربي يقبلها منك ومني ومن الاخرين، يا ربي لا تقبل منا، نعطيوها بالستر ونعطيوها وحنايا فرحانين ونعطيوها وحنا تنقولوا له يا ربي قبلها منا، ماشي عاد تادي بها ولا تمني بها. حشومه هذه السلوكيات هذه.
اذا تيقول لك وتصنتم ديال الاخوات الايه باش نفهموها: يا ايها الذين امنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والاذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس. بحال داك اللي كيعطي المال وهو تيعطيه باش يقدم الناس حتى تيشوفوه دايز ويشوف الناس بزاف عاد تيمد يدو لجيبو عاد تصيبيه تيعطي وتيصرف وتيتباطأ في ديك الصدقه وهو تيشوف هنا يمينا وشمالا باش يشوفوه الناس، تيعطي رئاء الناس ما تيعطيش لله، تيعطي باش يتقال عليه وسخي ايوا الراجل تبارك الله عليه هاي غادي وتيصرف وغادي وتيعطي. الا باش يتقال عليك غادي يتقال، ولكن حيت تمشي عند الله تلقى ما كاين والو يقول لك فقد قيل عطيتي باش يتقال راك تنفق فقد قيل. وسير تشوف دابا واش كاين شي جزاء من عند واحد اخر، اما انا ما عندي جزاء. نعم اختي، كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الاخر. الايمان ما كاينش كذلك، فالنفقه اللي ما معهاش الايمان بالله واليوم الاخر والنفقه اللي ماشي هي ابتغاء مرضات الله فقط لوجه الله فما فيها ثواب. شنو تعطينا المثال اللي تقولنا؟ فمثله كمثل صفوان اختي هو الحجر الكبير الاملس، بحال واحد الصخره كبيره بحال تيمومه وهي كبيره، صخره كبيره ملسه عليه تراب، وهذه الصخره عليها شي تراب فأصابه وابل. الوابل هو المطر الشديد الوقع، هذه الصخرة ملسة عليها التراب ونزل واحد المطر شديد، نزلت شتا بزاف وكيفاش خلات ديك الصخرة فتركه صلدا، رجعات تزهق أجرد نقي من التراب، سيق ديك الترابات اللي فوق ديك الصخرة حيت هي ملسة ونزلت عليها الشتا وما بقى فيها لا تراب ولا حتى شي حاجة، ورجعات يعني خاوية ما صلح حتى لشي حاجة. فهمنا الأخوات؟ لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. المعنى أختي ديال الآية وهو أنه تيعطي الانسان وتيسحب حيت غادي يمشي غادي تلقى زعما الخير ديال داك الثواب ديال ديك الصدقه اللي عطيتي، ولكن بما ان كان فيها من وكان فيها اذى وكان فيها رياء باش يشوفوك الناس، تتمشي ما كتلقاي والو. بحال قلنا الصخره اللي تنزل عليها المطر تيخليها مسيقه، كذلك تمشي تلقاي داك الكتاب ديالك مسيق من الحسنات ما فيهش مغزول. علاش؟ حيت ما درتيش لله، ما عطيتيش لله، عطيتي باش يتقال عليك، باش يقولوا الناس وباش يشوفوا الناس وباش يمدحوك الناس، ومدحوك وقالوا فيك ودابا والو، الاجر عند الله ما كاينش. فهمنا الاخوات؟ شي المساله شحال خطيره جدا. معنى هذا ان ربي تيبغي الحاجه تكون خالصه لوجهه الكريم، خاص الايمان بانه تتامني بالله وباليوم الاخر وكديري وتتخبعي باش انك تنفقي وما تادي حد وما تمني بحد، ياك الله ربي يقبلها سبحانه وتلقاي الثواب ديالها عنده. نعم اختي، والله لا يهدي القوم الكافرين. كذلك اختي في ايه اخرى يقول ربي عز وجل: ومثل الذين ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من انفسهم كمثل جنه بربوه أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. نعم أختي، تقول لك مثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله، تتعطيه وانت مصابر يقبلوا منك حيت تحبيه، حيت اشتقيتي إلى لقائه، حيت مآمنة بأن ما عند الله خير وأبقى، حيت تأمني بأن المال مال الله وراه تيتفرج فيك وراه خصك تعطي منه باش يرضى عليك سبحانه وتعالى. فاللي تنفقوا في سبيل الله وتثبيتا من نفسه يعني تيبرهن على المحبة ديالو لله. شنو المثل ديالو؟ كمثل جنة بربوة. الجنة أختي نقولوا شي فرمان، نقولوا شي شردة كبيرة، بربوة يعني في مكان مرتفع من الأرض عالي، فأصابها وابل. هذه الفرما هبط عليها واحد المطر شديد الوقع، بحال كيف قلنا قبيله المطر كتير غزير جدا، فآتت أكلها ضعفين، ما حيت نزلت عليها الشتاء بقات تعطي في التمر، بقات تعطي في الغله، بقات تعطي في الزروع، بقات تعطي في الخير، مولاها غادي يحصل منها الخير الكثير جدا. فإن لم يصبها وابل، وإلا ما طاحش عليها داك المطر الشديد الوقع فطل، يعني ينزل المطر. فطل هو المطر الخفيف، إلا ما كانش كتير غادي يكون خفيف، ولكن المطر ينزل بإذن الله وغادي تعطي الثمار تعطيها، والله بما تعملون بصير. معنى هذا أن أختي تقول لك ربي إلا نفقتي في سبيل الله راكي تتعطي شوية، راه بحال إلا عطيتي بزاف تيضاعفوا لك ربي، يضاعفوا لك بزاف. بحال قلنا بحال الحديقة ولا بحال الفرمة اللي غادي يطيح عليها الشتا بلا قياس وتعطي الخير الكثير، حتى إلا ما كانش شتا كثيرة غادي تكون الشتا خفيفة وكذلك غادي تعطي الثمار. معنى هذا تلقاي الأجر عند الله ويخلفوا لك في الحياة الدنيا وتمشي تبقاي مبهوطة في داك الشيء اللي غادي يعطيك الله سبحانه وتعالى ديال الخير. نعم أختي، هذا كله شنو فيه؟ الإخلاص في الأعمال، تعطي بإخلاص بحب، يعني بيقين بأنه ما عند الله خير وأبقى، وتيخبعوا لك سبحانه وتعالى، فبلا رياء بلا سمعة بلا من بلا آدم. تنحث على المسألة أختي لأنه تيعطيو الناس، كاين اللي كيعطي بزاف ولكن أنا قلنا ترتكب أخطاء كثيرة جدا. فالإخلاص هو كل شيء، شوية مع الإخلاص تيبارك ربي فيه وتيقبله وتيفرح به، وبزاف من غير إخلاص ما كاين والو، تمشي ما تلقاي والو عند الله سبحانه وتعالى. وتيقولنا ربي عز وجل سبحانه: أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب
تجري من تحتها الأنهار وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. نعم أختي، قال لك ربي عز وجل: أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب. واش يبغي واحد فيكم تكون عنده مثلا فيرما فيها الخير وفيها الأعناب وفيها الثمار وفيها الزروع وفيها الشجر وفيها الخير الكثير. ايوا تجري من تحتها الأنهار وفيها آبار وفيها الماء كثير وتتسقى بزاف وما خصها حتى شي خير لا من السقيا ولا من يعني تعهد تيقابلوها مسقم. ايوا مالها ومولها أصابه الكبر، مولها خدام في الصغر واجتهد حتى كسب هذه الفيرما الكبيره ولا الفيرمات هما، وحتى يعني تعطيه ثمار كثيره وغلات كثيره وزروع كثيره، ومحيت كبر هو وعنده الذريه صغيره باقي وليداته صغار، يعني واقفين على داك الشيء اللي خلى لهم باهم. قرب يموت هو ولكن تيقول مهني عليهم لانه خلي لهم الكثير يعيشوا بداك الشيء هو والذريه ديالهم. محيت قرب يموت شنو وقع؟ جا الاعصار، صيفط ربي سبحانه وتعالى اعصار فيه نار. الاعصار اختي هي ديك الريح العاصفه، ريح عاصف زوبعه هو الاعصار، وداك الاعصار كذلك معه النار فتحرقت الفيرما وما بقى فيها حتى شي حاجه وما تنقد منها والو، كل شيء تحرق، لا الثمر ولا الزروع، الارض رجعت كفوت كحله ما فيها حتى شي حاجه. والراجل الكبير ما بقى فيه لا ما يخدم عاوتاني ولا ما يعاود يجمع ولا ما يعاود يطمو بحرا باش طم داك الخير كله اللي عنده هذه الفيرما بحرا باش كسبها، وقرب يموت وجا الاعصار وغادي يخلي الوليدات صغار وضعفاء وما كاينش اللي غادي يعاود يخدم عليهم من غيره هو. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. نعم أختي، تقول لك ربي عندك رد البال. معنى هذا أنه الإنسان اللي تينفق كذلك رئاء وسمعة تيسحب غادي يمشي يلقى الخير، تيمشي ما تيلقى والو، بحال داك اللي بقى يخدم هنا في الحياة الدنيا ويجتهد وفي آخر الأيام حتى كبر عاد جا الإعصار وحرق له كل شيء ودالو كل شيء، والوليدات صغار خلاهم من موراه وغادي يبقى تيتفقس. كذلك يمشي الانسان تما يتفقس يقول حي ايوا كنت تنقي نعطي ولكن دابا ما لقيت والو، ما حسبوا لي والو، ما كاين في الميزان والو، ما كاينش، حيت ما عطيتيش لله، ما عطيتيش ابتغاء مرضات الله، ما عطيتي باش يتقال عليك، باش يمدحوك الناس وباش يشكروك الناس وباش يهتفوا بالاسم ديالك. فهمنا الاخوات؟ شفنا المساله كم هي مهمه جدا. كذلك يقول ربي عز وجل: يا ايها الذين امنوا انفقوا من طيبات ما كسبتم ومما اخرجنا لكم من الارض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم باخذيه الا ان تغمضوا فيه واعلموا ان الله غني حميد. كذلك اختي قلنا ربي عز وجل: يا ايها الذين امنوا انفقوا من طيبات ما كسبتم، من الخير اللي عطيتكم، من احسن ما عطيتكم، ومما اخرجنا لكم من الارض، راه تيخرج برحمه الله، واخا تدير البذره واخا كدير راه برحمته سبحانه وتعالى كيعطيك الثمر والغله، فتيقول لك نفقي من احسن ما عطيتك ومن احسن ما خرج لك من الارض. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون، ما تمشيش تقلب على اكفس الغله هي اللي تعطي في سبيل الله، اكفس يعني الثمار هي اللي تعطي في سبيل الله، حشوم عليك. ولستم باخذيك، وكنت انت اللي غادي تاخذو كون ما تقدرش تاخذو من غير الا غمضتي عينيك، اما داكشي تقول هذا الشيء حقير، هذا الشيء دنيء، اش هاد الغله هذه، واش هذا الشيء موسخ، وهذا الشيء مكرفس بزاف، وهذا الشيء خامج، اش هذا الشيء عاطيني، كون انت ما تاخذوش ولكن انت تصدق، انت عاطيه للناس وعاطيه لله، لأن أخواتي الصدقة تقع في يد الله قبل أن تقع في يد الفقير، فهي تقع في يد الله. فما نحشموش أننا تنقلب على الحاجة الخايبة، نتيمم الخبيث منه ينفق الإنسان، يعني تقلب على الحاجة الرديئة، ديك الغلة الرديئة هي اللي كتعطي، ما تحشميش، كتعطي لله الحاجة الخايبة. غادي نعطيو مثال أخواتي ولله المثل الأعلى. صوري أنه عندك مثلا مدير العمل ديالك، الرئيس ديالك، وبغيتي ديري له هديه، الزوج ديالك مثلا بغى يدير هديه، ولا المديره ديالك بغيتي ديري لها هديه، فواش هي واقفه عليك؟ هي ما واقفاش عليه، منطها احسن من منطق، ما خصها خير، انت موظفه عندها مثلا، فتتقولي غادي نفرح بها وندير لها هديه، واش تمشي تقلبي على الحاجه الدليله المكفسه هي اللي كتعطي لها، ولا تيغلبك وجهك وتتمشي واخا ما عندك شيء تقطعي وتبطعي وديري هديه مزيانه وتقولي على قد، لان على قد وجهها كتعطيها، لان هي المديره وهي هذا كتعطي على قد حشومه، على قد المستوى ديالها. كاين هادشي ولا لا؟ نعم كاين. انا متاكده بانه الانسان ما يمكنش يعطي لواحد اخر مدير ديالو ولا شي هديه غادي تعطيها لواحد الناس يعني عندهم واحد القيمه في المجتمع وتعطيهم شي حاجه رديئه جدا، يقولوا لك لاش جايبه لنا هادشي، واش حنا واقفين عليه؟ الا غادي ديري حاجه مزيانه، وإلا ما عندك شيء لا ديري شيء، ما طلبنا منك والو، وباش ديري الحاجه زعما كطيحي بينا وتعطينا حاجه ساقطه وهابطه وطايحه، حشومه عليك، تطيحي بهم وتطيحي بالمستوى ديالهم. ولله المثل الاعلى اختي، فهو الغني سبحانه. تبغي تقلبي على داك التمر مثلا الرديء الموسخ الخايب الملصق، شي بشي هو اللي تعطي في سبيل الله في رمضان ولا من غير رمضان، ما تحشميش، ما تمشيش تشري، عطي شويه مزيان احسن من بزاف وخايب. ولا مثلا تمشي تقلبي فين ما كان شي جلابه مقطعه ولا مرقعه ولا مسخه ولا بلات ولا تبهدلات، هي اللي غادي تعطي، وهذه وعطيها في سبيل الله، ماشي حشومه عليك.
تعطي الله الخايب، تعطي المقطع، تعطي الموسخ. اخواتي في الله، انا ما تنهضرش مع اللي ما عندوش شايف ربي وعذره سبحانه وتعالى. لا يكلف الله نفسا الا ما اتاها، ولكن الا عندك جاهدي نفسك، جاهدي الشيطان راه ما يخليكش، ولكن جاهدي وعطي الله حاجه مزيانه، عطي الله حاجه نظيفه. كانت عائشه رضي الله عنها حتى تبغي تخرج صدقه تتدوزها في المسك، تتقول لك انا عارفه بانها تقع في يد الله قبل ان تقع في يد الفقير. شوفي الناس كيفاش دايرين، تخصها تكون الصدقه دوزها في المسك باش تكون ريحتها طيبه، الفلوس تطيبهم في المسك، ولا كيف ما كانت الصدقه يا لباسي هذا كدوزو في المسك. حنايا هادشي كله ما تنديروش من صبير الانسان ما يقلبش على الحاجه الرديئه ويعطيها لله. شو علينا اخواتي بالله. اذا هذا المعنى ديال الايه، يا ايها الذين امنوا انفقوا من طيبات ما كسبتم ومما اخرجنا لكم من الارض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون. ما تمشي تقلب على الحاجه الخايبه الرديئه هي اللي تعطي. ولستم باخذين، تبراسك ما تاخذوش الا ان تغمضوا فيه واعلموا ان الله غني حميد، غني عنكم سبحانه، غني. نعم اختي. تقولنا كذلك الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. نعم اختي. تقول لك الشيطان راه ما يخليكش، الشيطان تيوعدك بالفقر، تقول لك تعطي وعطي انت تجلسي بلاش ويجلسوا ولادك بلاش، تبغي تعطي جلابه تقول لك باقي تلبسيها، باقي تحتاجيها، باقي تجي الفرصه فين توقفي عليها. تبغي تعطي ماكله ولا هذا يقول لك دابا يجيو الدراري يحتاجوها في العشيه وسخنيه لهم، ما يخليك تعطي لا ماكله لا شراب لا فلوس لا لباس لا حتى حاجه، ولكن خاص المجاهده. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. وربي تيوعدك تيقول لك واش غادي نصدقوا الله ولا نصدقوا الشيطان؟ اخواتي الله الحق وقوله الحق سبحانه. الشيطان تيضحك علينا والله تيوعدنا بالحق، وفعلا تيقول لك يعدكم مغفرة منه، تيغفر لك الذنوب ديالك حتى تعطي اختي صدقه كفاره للذنوب. وشنو اخر؟ وفضلا منه، وتيزيدك من فضله وتيخلفوا لك في الدنيا ويخلي لك في الاخره كذلك خير كثير والله واسع عليم. كذلك أختي يقول ربي عز وجل وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. نعم تيقول لك ما تنفقوا من خير فلأنفسكم، راه ليلكم، راه تنخبعوا لكم، لا يسحبكمش أنا واقف عليه، ربي غني عنا أخواتي. ولكن تيقول لك أن تدير شي حاجة تتخبعها لراسك، تتخبعها لديك الدار، تتخبعها ليوم القيامة إن شاء الله. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، راه ما نقبل منكم والو إلا اللي كان ابتغاء وجه الله خالصا لوجهه سبحانه وتعالى. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم، إلا عطيت شي حاجة راني نوفيها لك ونردها لك وأنتم لا تظلمون. ما يظلمك شي أختي في ضرة الوقيدة إلا عطيتيها يعاود يجازيك عليها، اليبرة إلا عطيتيها يجازيك عليها سبحانه وتعالى. اش غادي نقول لك؟ أي حاجة ضعيفة جدا ورقيقة جدا يخلفها لك ويعطيك الأضعاف أضعاف ديالها سبحانه وتعالى. كذلك يقول ربي عز وجل الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. نعم أختي، لتنفقوا أموالهم بالليل وبالنهار، معنى هذا أنه كاين بعض الناس، ما تقوليش هادشي ما كاينش، ما قالها ربي حتى كاينه. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار هنيئا لهم يا رب اجعلنا منهم، وسرا وعلانية، يعطوا بالسر ويعطوا بالعلانية. أختي إلا لقيتي أنك ما يسرق لها حد خبار كان أفضل، لأن صدقة السر تطفئ غضب الرب. شحال ما لقيتي تخبعيها، شحال ما لقيتي توصليها لوحدين اخرين تقول لهم انا مسخره، وفعلا ما كتكذبيش، ربي لا يسخرك، انا مسخره، هذا الرزق من عند الله، وتتعطيه ولا تعطي لوحدين اخرين يوصلوه، تقولي انا عطاوني شي ناس هكا نخليك وصلوني لفلان باش ما يعرفك حد شكون، وتبقى دائما حاولي انك تكون واحد الصدقه ما سيق لها حد خبر حتى شي واحد الا الله سبحانه وتعالى، بينك وبين الله. نعم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية مالهم فلهم أجرهم عند ربهم، عندهم الأجر عنده ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. نهار اللي يخافوا الناس هم يكونوا آمنين، نهار اللي يجي ملك الموت ما تخافيش بإذن الله، نهار اللي يجيب ناكر ومنكر يسولك ربي وتبتك عن السؤال وما تخافيش بإذن الله، نهار اللي نخرجوا من الأجداث ويكونوا الناس غادي للعرصات يوم القيامة وهما ميتين بالخوف ما تخافيش بإذن الله، نهار كذلك اللي يكونوا تيعطونا الصحف ديالنا غادي تقبل إن شاء الله كتابك بيمينك وما تخافيش، نهار اللي يكونوا الناس أخواتي كذلك غادي يمروا على الصراط تكون إن شاء الله حتى أنت آمنة وما خايفاش. إذن لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، لا في الحياة الدنيا ولا في الآخرة، في كيف ما كانت الشدة وكيف ما كان الكرب وكيف يخافوا الناس وما تخافيش أنت بإذن الله. هادو أخواتي اللي ينفقوا مالهم بالليل وبالنهار وسرا وعلانية عندهم الأجر عند الله، وما يخافوا ما يحزنوا ما يتفقسوا إن شاء الله لا في الدنيا ولا في الآخرة.
وتيقول كذلك ربي عز وجل: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله وخيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. نعم أختي، تقول لك عندك يسحبهم دوك اللي تيبخلوا، دوك الكشاش، دوك اللي يموتوا على الفرنك ويخبعوه. لا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم، هو خيرا لهم. لا يسحب شو انهم راهم دايرين الخير في راسهم، راهم ذكيين، راهم فطان، بالعكس بل هو شر لهم، بل هو شر لهم. أخواتي، الله سبحانه وتعالى هو اللي تيوفق، تيعطيك المال وتيوفقك انك تنفقيه، ولكن الا ما وفقكش مع هذا راكي مقصره في الطاعه ديالو، في العباده ديالو، عندك الخلل في الايمان ديالك، تديري شي معاصي، خصك تقاضي من المعاصي وتدعيه وتقولي له: يا رب قيني شح نفسي، ويا رب بسط يدي واجعلني، اعطيني السخاء واعطيني نعطي في سبيل الله، وفقني، راه الا ما وفقتنيش ما كاينش اللي يوفقني من غير. نعم اختي، تيقول لك: بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامه. يوم القيامه غادي يتطوقوا به وغادي يرجع سلاسل واغلال من نار، وغادي ديك الساعه يبقى يتفقس الانسان ويقول: يا ليتني، يا ليتني قدمت لحياتي، يعني الحياه الاخره، من صاب كون عطيت، من صاب كون ما كريت الا القليل ولبست الا القليل، من صاب كون بقيت بلاش انا ونعطي الاخرين. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامه ولله ميراث السماوات والارض. ربي تقول لك: انا اللي غادي نورث، لا السماوات ولا الارض، غادي تمشيو وتخليو كل شيء من موراكم، يا اللي تتسبقوا دابا باش تجمعوا، يا اللي ملهوفين على المال، يا اللي غادي تحمقوا بجميع، غادي تمشيو وتخليو كل شيء، فاعطيوه ما حدكم بالحياه تلقاوه تما. اما راه شكون اللي غادي يورث السماوات والارض؟ هو الله سبحانه وتعالى، والله بما تعملون خبير. كذلك اختي، تقول ربي عز وجل: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. كذلك اختي، راه ما توصلي لدرجه البر والاحسان حتى تنفقي مما تحبين، اللي عندك عزيزه وتتحماقي عليها، داك الطياب اللي عندك الديل وتيعجبك، وديك مثلا الزميته الا تتعجبك، وديك الحلوه اللي كتدوسي فيها وقت كبير باش تسخ بها وعندك عزيزه عندك، وما تقلبيش على الحاجه الخايبه الرديئه كيف قلنا قبيله اللي عندك انت زايده وما تتحمليهاش هي اللي تعطي. لا، نفقي مما تحبين من المال، مثلا من اللباس، من اكل، من شرب، الحاجه اللي عندك عزيزه اعطيها باش ربي يعطيك هو العزيز في الدنيا والاخره، باش ربي يتهلا فيك في الدنيا والاخره وتلقاي ذاك الخير كله مدخر، تقولي: يا ربي لك الحمد ولك الشكر. نعم. ومدح الله قوما فقال فيهم: الصابرين الصادقين القانتين والمنفقين والمستغفرين بالاسحار. نعم اختي، مدحهم وقال سيصبروا وصادقين في الايمان ديالهم وقانتين تيعبدوه بزاف سبحانه وتعالى، والمنفقين، المنفقين تينفقوا بزاف، تيعطيو مما رزقهم الله، والمستغفرين بالاسحار، اللهم اجعلنا منهم يا كريم. كذلك اختي، تقول ربي عز وجل: وان كان ذو عسرة فناظرة الى ميسورة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. مثلا أختي سلفتي واحد الأخت في الله وداز الوقت فين خصها ترد لك الفلوس وما ردته لكش، فاش يقول ربي عز وجل: وإن كان ذو عسرة فناظرة إلى ميسورة، تسناي عليه حتى يعطيه ربي سبحانه وتعالى وباش يلقى بنين يرد لك داك الفلوس اللي سلف منك. فما تبقايشي كتحمقي به وكتصيفطي له وكتبهدلي به ودايره به الدعايات وكتقولي: شوفي عطيته ما عطانيش، شوفي ما ردليش، شوفي كيف الناس اللي تفلاو، شوفي. لا، في سبيل الله مهليه لواحد الوقت، وإلا لقيتي قاعد تسامحي وان تصدقوا خير لكم ان كنتم تعلمون. الا انت موسع عليك ربي قولي في سبيل الله، ماشك ما عيط له قول له: ما تبقاش هز الهم، ما تبقاش يا اختي هز الهم ديال داك الفلوس، فقاش ترديهم لي، الله يسامح، انا سامحت لك فيهم في سبيل الله، انا عطيتهم لك. وكتصبح صدقه، كان سلف وكان قرض، صدقه في سبيل الله. علاش؟ حيت ربي وفقك وحيت عندك الحمد لله وما واقفاش عليهم، فتسنيتي ما ردهم لكش، ماشك ما وسعي عليه ربي، وسع عليك تنتي في عرصات يوم القيامه، يحيد لك لسان ديك الكره بديك الشدايد اللي غادي تكوني واقفه فيها، وكيف عطيتي وسعتي على الناس يوسع لك سبحانه وتعالى. نعم اختي، اذا هذا بعض ما جاء في كتاب الله، اما الايات كثيره جدا اللي تتحثنا على الصدقه. نكتفي بهذا القدر وغادي نشوف ان شاء الله شنو ستقولنا السنه في الانفاق في سبيل الله. قال عليه الصلاه والسلام: ما من يوم الا وملكان ينزلان، يقول احدهما: اللهم اعط منفقا خلفا، ويقول الاخر: اللهم اعط ممسكا تلفا. واختي، تقولنا النبي صلى الله عليه وسلم في كل نهار كينزلوا جوج الملائكه، واحد تيقول: يا ربي داك اللي كينفق
وكيعطي وكيجتهد خلف له. اللهم اعطي منفقا خلف له في الدنيا وخلي له واحد الخير كثير مخبع في الاخره. والاخر تيقول اللهم اعطي ممسكا تلفا، داك اللي ماسك وداك اللي شحيح يا ربي تلف له داك المال ديالو، يا ربي اعطي ممسكا تلفا. نعم اختي. كذلك اختي تيقول انفق يا ابن ادم ينفق علي. نعم وهذا عنواننا ديال الدرس، انفق يا ابن ادم. ما تبقاش خايف، ما تقولش غادي نفتقر، غادي ما يبقى عندي شيء انا لا ما ناكل ولا ما ندخل على الاولاد. عطي ربي يعطيك، وشكون هو اللي تيرزق ماشي الله؟ وفي السماء رزقكم وما توعدون. فما تخافش جاهد نفسك واعطي ربي سبحانه وتعالى غادي ينفق عليك. والله ما تيجي فين تقدم والدقليل حتى تشوف عطاك ربي اضعاف ما عطيتي. سبحان الله. وحتى الا ما كانش مال واضح قدام عينيك وكتشوفوه فهو تيعطينا بلا ما نشوفوا. يا الاخوات حنا تيسحبنا غير المال، ولكن العافيه راها رزق، الصبر راه هو رزق، العلم راه هو رزق. مثلا يشد عليك ابواب الانفاق ديال المسائل اللي تافهه، مثلا ما يتهرس لك والو في الدار، مثلا داك الاتى تيدوز لك مده طويله، ما توقف لا على مرض ولا على الله يستر دواء تمشي خصك تشريه، ولا وليدات خصهم دروس خصوصيه، ولا المسائل اللي ما تكونلكش في الحسبان وتجي وتصدق خصك تخسر فيها وكتكون معولش على داك المال اللي غادي تخرج في داك الشهر. فربي تيشد عليك هذه المسائل، هذه الابواب كلها، وتيبارك لك في كل شيء في الحياه ديالك وفي داك المال. هذيك بركه على هذه ماشي رزق. هذه البركه الا وضعها لك شحال من واحد اخر الله يستر كتهز عنده البركه في الدار وتصيبه ديما غادي للطبيب، ماشي من الطبيب، ديما الدوايات، ديما الضيافات، ديما هذه التشخشخات خصها تبدل، ديما الثلاجه واقفه، ديما مثلا. اذا اختي انفق يا ابن ادم ينفق عليك. وقال كذلك ما نقصت صدقة من مال. واختي ما عمر المال ما ينقص بالصدقة، شحال ما عطيتي تيبقى وتيبارك ربي في الاخر وتيعاود يعوضوا لك ربي خير ان شاء الله. فيا من تسكن القصور والبنايات المشيدة العالية وتركب المراكب الفخمة العالية الغالية وتتقلب في مالك وأهلك وبيتك في سرور وحبور، لا تنس من لا مأوى له ولا أهل له ولا مال له ولا ولد له. تفقد اليتيم وتصدق على المسكين وادن من الضعيف ووسع على المدين. نعم أختي خصنا نشوفوا مثلا اللي تعيشوا في بيوت كبيرة جدا وفي فيلات قدها قداش مشيدة وتيركبوا في واحد السيارات فخمة جدا وتيتقلبوا في المال وفي النعيم ديال الله سبحانه وتعالى. ما نتفكروش داك اليتيم، ما نتفكروش ديك الأرملة، ما نتفكروش داك المسكين، داك الضعيف، داك اللي مسكين عايش في دار ديال القصدير مثلا. علاش ما نعطيوش مما رزقنا الله سبحانه وتعالى؟ علاش وحنا كنعرفوا بان ربي غادي يخلفه سبحانه وتعالى؟ قلنا هذا اختبار، امتحان، داك المال امتحان واختبار، غادي يسولك ربي عليه ويقول لك شنو درتي فيه. نعم أختي. وها هو عيد الأضحى على الأبواب، فهل اشتريت أضحيات لبيوت من فقراء المسلمين؟ هل اشتريت لباسا جديدا لبعض اليتامى وأدخلت عليهم الفرح والسرور؟ نعم أختي. ها عيد الأضحى قرب لنا يا الأخوات، فكيفاش نتيا غادي ان شاء الله تعيدي وعندك باش تشري كبش وباش تشري كاع حتى جوج، وواحد اخر مسكين ما عنده شي ما ياكل شويه ديال اللحم في داك النهار ديال عيد الاضحى، ما يبقاش فينا الحال. كيفاش يهبط لنا حنا هذاك ويدوز لنا هذاك ونكونوا فرحانين داك النهار وحنايا كنضحي وحنايا فرحانين، الولاد عندهم اللباس جديد وهذوك اليتامى مساكين ما عندهم لا لباس جديد ولا لاقين حتى هما يفرحوا بداك الكبش يذبحوا حتى هما داك النهار وياكلوا داك الشيء ديالو ويفرحوا به. ما ندخلوش سرور على خوتنا يا الاخوات. فهذه المناسبه فين نديروا اليد في اليد ونجتهدوا يا الاخوات ونعطيو في سبيل الله. فإلا ما عندك باش تجري أضحية كاملة لواحد البيت من الفقراء المسلمين ولا لشي أرملة توفى عنها الزوج ديالها وما عندهاش وباغيه تفرح دوك الوليدات وتيقيلوا تيفقسوها ويقولوا لها امي حنا ياك غادي نعيدوا ياك غادي تشري لنا وهي ما عندهاش نهائيا باش تشري لهم. فما نديروش اليد في اليد، وإلا ما قادرينش نضحيو لواحد البيت كامل فكل واحد فينا يعطي واحد القدر من المال، مثلا 500 ريال كل واحد، مثلا 1000 ريال كل واحد فينا، واللي قادر يعطي اكثر واللي قادر يعطي 4000، انت 4000 والاخرى 1000 ريال والاخرى 1000 فرنك والاخرى 300 ريال، ونجمعوا ونشريو أضحيات لهاد الناس. ما حد باقي شويه الوقت ونخططوا حتى حنا ونقولوا ما فيها بس نفرحوا الناس. فإلا فرحتي يتامى غادي يفرحك ربي في عرصات يوم القيامه، يفرحك في القبر ديالك، يوريك الخير اللي مخبى عليك في ديك الدار يا الاخوات. فما هي الا شهور وسنوات وغادي نمشيو لعنده سبحانه وتعالى، وكما تدين تدان. هل كان في مالك حق معلوم للسائل والمحروم؟ نعم أختي. مثلا في كل شهر تشتري بعض المواد الغذائية الأساسية وتطرق بها أبواب أطفال محرومين ومعوزين. نعم أختي، خاص يكون في البال ديالنا هذا الشيء. مثلا الإنسان ياخذ من المنضة ديالو واحد المال ويجعله يكون حق للسائل والمحروم. تقول هذه ما دياليش، هذا الشيء ديال يا 1000 ريال يا 3000 ريال يا 5000 ريال، في كل شهر تشري بها بعض المواد الغذائية شويش ديال راحنا عارفين المواد كلها اللي وقف عليها الإنسان، ديك المواد الأساسية، وتدخليها لواحد البيت ديال الأرملة ولي ديال المساكن وتعطي لهم تقول لهم أنا مسخرة هذا الرزق جابوا لكم الله سبحانه وتعالى. فاش تشد واحد الكرة بكثيرة كتخرج
كتخرجيهم منها واحد الشدايد وكيفرحوا ياكلوا حتى هما من داكشي اللي كتاكلي انت. دخلي عليهم داك الكونفيتور اللي ما كيذوقوش مساكن، ولا شويه العسل، ولا مثلا مواد غذائيه قليل فين تاكلوها، ولا نفقي لهم شري شويه الدجاج ولا شويه اللحم وشويه الديسير ودخلي عليهم، وغادي تشوفي ان شاء الله الخير اللي غادي يبدا يفيض عليك في الحياه الدنيا. غادي ربي ما ينساكش سبحانه وتعالى، داكشي اللي كطلبي له من قلبك غادي يعطيه لك، ويهدي الوليدات ديالك، ويجعل لك البركه في البيت ديالك، ويعطيك الصحه والقوه، ويعلمك داكشي اللي جاهله في الدين ديالك، وتشوفي الخير تيفيض عليك. تبداي تقراي كتاب الله، تبداي تفهميه، تبداي تحضري للدروس، تبداي تحبيها جدا، تبداي حتى انت تنفعي وحدين اخرين. فعطيه اختي باش ربي يعطيك ثواب من فضله سبحانه وتعالى. نعم أختي، هل اشتريتي أغطية وأفرشة تقي البرد والزمهرير وتفرحين بها ضعفاء ومساكين؟ نعم أختي، حنا تنتغطاو ونديروا الغطاء الأولى والغطاء الثانية والغطاء الثالثة والشوفاج، والإنسان مسخون مع راساته والبنوارات وهذا، وواحد آخر مسكين تيترد بالبرد، وواحد آخر تيهبط عليه الماء من السقف من كل بلاصة، فما يجتمعوش مثلا 3 الأخوات و4 الأخوات ويحاوطوا السقف ديال داك الإنسان اللي تيموت بالبرد. ولا نشريو شويه الغطاوات تخان وندخلوهم يدفئوا بهم دوك اليتامى، لا زعما ما تيطيح على الإنسان ما يدير، ما عرف ما يدير. حنا ما محتاجينش، ولكن على أي حال هذه مناسبة فين نذكروا هذا الشيء في هذا الدرس ونتنافسوا فيه، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. نعم أختي، هل قمت بترميم أو بناء مساكن بسيطة لأناس يعانون من أزمة السكن ويشتكون من ثمن الكراء، أو تجدهم في دور رديئة يعانون من البرد والمطر؟ نعم أختي، كذلك عندما تأكلي أطايب الطعام وأطايب الحلوى وأطايب المشروبات والمبردات والملطفات، أيخطر ببالك أن هناك من لم يذق قط في حياته ما يمضغه فكاك أنت مرات عديدة؟ نعم أختي، شحال مرة كتجينا المناسبة كياكل الإنسان بساطل، كتاكلي الشوا، كتاكلي الدجاج، كيخطر بالك بأنه كاين الناس اللي عمرهم ما كلاو ديك البسطيلة وما كيعرفوا منها إلا الاسم، فما يطيحش عليك مثلا شي مرات شحال تطيح كاع ديك البسطيلة ب5000 ريال، ولا كانوا جوج صغار غادي يكونوا بقل من داك الشيء، وتعاوني انت واحد الأخت في الله وصغبيها في دارك، وعيطي اللي صغبها لك ولا صغبيها انت، وهزيها في الكفر ديال السيارة ديالك وسيري حطيها لواحد اليتامى وقول لهم هذا الرزق صيفطوا لكم الله سبحانه وتعالى. تصوري الفرحة ديالهم ما تاكلوا من ديك البسطيلة اللي انت شحال مرة كتعرضي في الحفلات ومقهومة وكتخافي على الكبد ديالك تقولي لا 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 اختي ميدون ما تنخاف هضرني، بالضبط تبدي لها يدك، بالضبط تبدي لها صبعك. واحد اخر مشتاق لها كل كون ياكل الطبسيل، ماشي البسطيله اللي في الطبسيل ياكلها، هو ياكل حتى طبسيلها. يا الاخوات راه حنايا ما تنشوفوش الناس مساكن فاش عايشين، فهذه كذلك فكره انها تدخلي عليهم السرور، ولا طيبي واحد الطبق مثلا ديال الدجاج مشوي ولا مقلي ولا هذا وتدخليه لهم كذلك وتفرحيهم به. تصوري داكشي اللي كتاكلي انت مرات عديده في حياتك وشبعانه منه، واحد اخر مشتاق وما كيعرفوش نهائيا، ولا شي مشروبات ولا شي عصير غزال ولا هذا. في سبيل الله، في سبيل الله تحركي يا أمة الله. هلا فكرت بإعداد صنف طيب وراق من المأكولات ووضعتيه في يوم من الأيام بين يدي أرامل ويتامى ومساكن ومحرومين؟ تصوري فرحتهم وشعورهم يا من تزهدي في هذا الطعام لكثرة ما تجديه بين يديك. نعم أختي، حاولي ديريها مرة، والله حتى تبداي تتحمقي أنك ديريها مرات أخرين، لأنك كتشوفي السرور حتى تحطي قدامهم بسطيلة وتاكلوها وما تقولي لا إله إلا الله. ربي وفقني، الحمد لله يا ربي وفقني مرات ومرات، وأنا قلت لك بثمن بسيط ما قادراش بوحدك جمعي مع الاخوات. عطا الله الحمد لله اخوات ربي سبحانه وتعالى عاطيهم الخير ديالو من النعيم ديالو. ولا قلتي لها بغيتك تعطيني واحد 2000 ريال، ها شنو باغيه ندير، ولا 1000 ريال في الشهر شنو باغيه ندير، وتجمعي ديك 5000 6000 ريال، وكل مره فرحي حي، وكل مره دخلي على بيت ولا بيتين من كل حي. نعم اختي. وهذا أختي اشتهى بعضهم طعاما وكان صائما فأحضروه بين يديه ليأكله عند الإفطار، فسمع سائلا يقول: من يقرض المليء الوفي الغني؟ فقال على الفور: عبده المعدم من الحسنات، أنا. ثم قام وأخذ الصفحة وأعطى ما فيها للسائل وبات طاوية. نعم أختي، تصوري واحد كان صايم، جاو ما وجدوا له الماكلة والشراب وحطوا له داكشي في الإفطار، شوية وتيدوز واحد تيسمع تيقول: من يقرض المليء الوفي الغني؟ يعني شكون اللي يعطي الله، شكون اللي يوكل الله سبحانه وتعالى؟ فقال أنا عبد المعدم من الحسنات، أنا اللي ما عنديش، أنا اللي الكتاب ديالي خاوي من الحسنات، أنا اللي نوض نعطيه. وعطى داكشي كله اللي في ديك المائدة ديالو وبات هو طاوية وهو قيال صايم. تصوري أخوات تنديروا حنا بحال هذه؟ مصابين نخرجوا حنايا زليفات الحيرة، مصاب حنايا ناكلوا شوية الناس من داكشي اللي غادي ناكلوا. يا أخواتي ما تنظلموا إلا نفوسنا، ما تنظلموا إلا نفوسنا. وهذه قصة أختي غادي نعاودها لك على فاطمة الزهراء رضي الله عنها. فاطمة الزهراء بنت النبي عليه الصلاة والسلام وزوجة علي رضي الله عنه. واحد النهار بيتين طاويين هي والأهل ديالها، الحسن والحسين وعلي رضي الله عنه، وهي بيتين ما عندهم ما ياكلوا. لغدا في الصباح هزت واحد الرداء وقالت لعلي رضي الله عنه: سير اخويا وبيعوا جيب لنا بداك الثمن ديالو، ما ناكلوا الوليدات. مشى خرج باعوا ب6 ديال الدراهم.
هو راجع للدار وهو تيتلقى واحد البائع، راجل مقود واحد الناقة وتيبيعها. قال له: يا أبا الحسن، هل لك في شراء هذه الناقة؟ تبغي تشريها؟ قال له: وكم ثمنها؟ قال له: 100 درهم. قال له: ما عنديش نهائيا 100 درهم باش نشري هذه الناقة. قال له: شريها نسيئة، ماشي دابا، حتى يكون عندك الفلوس ويوسع عليك الله سبحانه وتعالى وعاد اجي خلصني دابا يرخدها. قال له: الا كان هكا واخا. خدا الناقة وزاد بها، هو غادي بها هو تيتلقى واحد الرجل اخر. قال له: يا ابا الحسن، اتبيع هذه الناقة؟ قال له: نعم. قال له: بكم اشتريتها؟ قال له: شريتها ب100 درهم. 100 درهم. قال له: نعطيك فيها انا 60 درهم ديال الفضل، غادي نشريها منك ب160 درهم. قال له: واخا، وفرح، باعها له وقبض منه 160 درهم ومشى للدار تيسبك. قبل ما يوصل للدار هو تيتلقى الراجل اللي باع له الناقه الاول. الراجل الاول قال له: يا ابا الحسن، اين الناقه؟ قال له: بعتها. قال له: اعطيني انا فلوسها. عطاه فلوسها، عطاه 100 درهم. شحال بقات له؟ بقات له 60 درهم. اختي، هذا نقولوا له شحال كان عنده؟ 6 ديال الدراهم. ونسيت ما قلت لكمش بانه محيت باعها ب6 ديال الدراهم ديك الرداء ديال فاطمه الزهراء. هو غادي للدار قبل ما يتلقى الراجل الاول ديال الناقه، وقبل من هذا لقى واحد الاسره فقيره جدا، كفس منهم في الفقر، كفس منهم في الجوع، فآثر الأسرة كلها على نفسه وأهله. قبض 6 ديال الدراهم كلها وعطاها للأسرة وجلس هو بلاش، وغادي يمشي لعند فاطمة الزهراء يقول لها: شوفي، بعتوا الرداء ديالك ب6 دراهم، ولكن لقيت أسرة أكثر منا في الفقر وراني عطيتها 6 دراهم كلها. ولكن قبل ما يوصل عند مراته، انا قلت لكم لقى الراجل الاول اللي باع له الناقه، ولقى الراجل الثاني اللي شرى منه الناقه، وربح هو، باع النوبه الاولى ب6 ديال الدراهم وراجل ربحوا 60 درهم. فمن الاخوات الحسنه ب10 امثالها. عطى الله سبحانه وتعالى 6 ديال الدراهم وربي ربحوا فيها في الدقيقه وفي الحين 60 درهم. فمشى عند فاطمه الزهراء غادي يضرب الفرحه، قال لها: شوفي، انا تاجرت مع الله، انا عطيته 6 ديال الدراهم الثمن باش بعت الرداء ديالك لواحد الاسره فقيره، ولكن من ساعته ربي ربحني 60 درهم من بعد. شوفي ربي شحال كريم. فقالت له: ما تنقصوش من المال حتى نسولوا النبي عليه الصلاه والسلام. مشاو لعند النبي عليه الصلاه والسلام وفسر له، قال له: اش كاين؟ قال له: ابشر يا ابا الحسن، ابشر. قال له: اما البائع، قال له، فهو جبريل عليه السلام. ربي صفت لك جبريل عليه السلام في صفه رجل، هو اللي باع لك الناقه الاولى. اما قال له المشتري فهو ميكائيل عليه السلام. صفت لك ربي سبحانه وتعالى كذلك ميكائيل على صفه بشر، وهو اللي شرى منك الناقه وهو اللي ربحك 60 درهم. واما قال له الناقه فهي مركبه فاطمه الزهراء في الجنه ان شاء الله. وقال له: ابشر يا ابا الحسن. قال له: الله عطاك سبحانه وتعالى 3 ديال المسائل ما عطاها حتى لشي واحد من غيرك. قال له: انتقل له: زوج سيدة نساء الجنة، والأب ديال سيدة شباب الجنة، وصهرك هو خاتم الأنبياء والمرسلين. قال له: فاشكر الله وحمد على ما أعطاك سبحانه وتعالى. فمن الأخوات، إذا شوفي ربي شحال كريم، وقلنا بأنه أعطى 6 ديال الدراهم، ربي سبحانه وتعالى ردها له ب60. الحسنة ب10 أمثالها ويضاعف لمن يشاء. احنا شفنا بأنه تعطيك حتى 700 ضعف إلى ما فوق أكثر، إلى ما فوق أكثر سبحانه وتعالى لمن يشاء. اللهم قنا شح أنفسنا واجعلنا نعمل صالحا ترضاه. اللهم ارزقنا مالا حلالا طيبا واجعلنا ننفقه فيما يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه، واجعلنا ممن يتنافسون في طاعتك وابتغاء مرضاتك والإنفاق في سبيلك. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ودوما يتجدد اللقاء بمشيئة الله تعالى. مع تحيات أبو هاجر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.